اللي دارت على السلم بثلاثة. دارتني شد لها يا اخوي. يلا شو نسوي؟ الجو حلو بس شنو؟ بالليل مو بالنهار. هاي الوثبه وذيك الصدرية. روادره 30، الله رتبها. ضربت بوري، هذا العنوان مال فيديو. هلو شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله كله بخير. طبعا بما انه اليوم عندي عطله فقلت اروح اسوي المعاملة مالتي. طبعا هاي المعاملة هواية اتاخرت فلازم اكملها اليوم. وحاليا اني متوجه للاعظميه، فخلينا نشوف المعاملة تخلص اليوم بعد يجرجرون فيها. حاليا الساعة بال11 تقريبا وأني متوجه للأعظمية. طلعت من البيت تقريبا الساعة بال10:30. طبعا أنا وحظي حاليا الساعة ب2:30 5، اللي دارت على السلم ب3، وقدامي نص ساعة وأوصل. الطريق يعني ما بيخالف، الطريق كاتب لي بالخريطة ربع ساعة. بعد أنا وحظي أوصل ألحق ما ألحق ما أطلع الازدحام. دارتي وجه سارة. يلا حبيبي شد لها يا اخوي. شوي عبرت السكة، هسه عبرت من فوقها مرة ثانية، رايح جاي من فوق السكة. بس يا عراق راح على الازدحام الزين. هسه لازم اخذ يسر، ورا ما اخلص هذا الازدحام لين التقاطع اروح على اليسار. قاطع يسر ما اعرف ما ادري ود علاوي مو مكتوب علاوي تزيد على هسه ولا ما اشوف. علاوي انا اقول اعظمين والله. رحت على مال جنسية قلت يعني لحق لهم لا. ايش خالص ايش رايك؟ عندكم كهرباء ولا لا؟ يابا واوصل والقالكم الدائرة معزلة من دامين، وانا عبالي وانا اقول ايه دائرة يعني تعتبر خدمية للمواطن فيظلون مفتحين مثل الصحة والبلدية وهيك شيء، بس الظاهر منطيهم عطلة يعني مثل حالهم حال الكليات والجامعات والمدارس والاعداديات وهيك شيء. يلا شو نسوي؟ الجو حلو ونعتبرها طلعة تغيير جو، نقشمر نفسنا الحمد لله والشكر. المهم شو قد باقي لي بالشحن؟ باقي لي 52، ما يخالف يرجعنا ان شاء الله. طبعا وصلت انا لهنا انتبهت على شغله، انتبهت على هاي الدراجة ما شاء الله شكلها كلش حلو رياضي يخبل ما شاء الله، الله يعمرها الله يعمرها ويحفظ صاحبها من كل شر من شرها. بس المشكلة شنو؟ ما مداريها يعني شامل له هذا الجو مكسور والله حرامات، طين تراب حرامات ايش داريها حتى هي هم تداريك اصلا رجعت تجي في البيت. بس حلوة حلوة ما شاء الله الله يعمرها ان شاء الله. هناك هم دراجة شحن ما شاء الله، هذيك هم دراجة شحن يم الكابينه ما شاء الله، يعني بدا يصير وعي اكثر على الدراجات الشحن. بس شنو يبقى الاختيار، لازم تعرف ايش تختار دراجة، شنو تحتاجها حتى تخدمك، الشيء اللي تحتاجه دوام، مسافة بعيدة، مسافة قريبة، مال منطقة، من حسب استخدامك انت تختار الدراجة. زين هسه احنا شو نسوي؟ هسه احنا نرجع ويمكن امر لي بمكان وهم ارتاح وهم انا اشحن الدراجة حتى يكفيني ساعة يعني، ولو هذا 52 يوصلني ان شاء الله البيت. جوز امر على مكان اقعد شوي اشرب لي شاي اشحن الدراجة بنفس الوقت، بعدين ارجع امر بالسوق اسوي اغراض للبيت وارجع ان شاء الله. دراجة شحن هاي ستوته شحن ان شاء الله. وايد وايد دراجة وايد تعال. المهم يا شباب صلت تالي متالي قالت الدائرة معزلة وانضرب بوري. راح اسمي هذا الفيديو بعنوان بوري، ضربت بوري، هذا العنوان مال الفيديو. هذا الشارع كنت افوت له بالليل، يعني بالليل شنو؟ لا والله مو بالليل، كنت افوت له الفجرية، ارجع الساعة 4 3 الفجر، راح الفرق بين مسه والفرق الوقت فجرية وبالليل. انا حتى من كنت اجي يعني افوت من هنا، سواء رايح او راجع، بالليل مو بالنهار. هسه زين جيت هنا بالنهار، بس طبعا تجي بالنهار تتورط، لانه هذا تشوف بعينك، اذا تجي هنا راح تشوف بعينك وتنصدم. هاي الوثبه وذيك الصدريه. احنا نعبر قبل، بس اوقف، اعبر قبل شو اسوي؟ طبعا والله العظيم عبرت طريقه سحريه ما صايره، شلون عبرت ما ادري، هيك الطريقة انفتح لي وفتت، سبحان الله، الله رتبها. قالوا شنو، اكو واحد يأجر تاكسي يعرض السيارة وهو يوقف نص الشارع. احلى عمارة شفتها، الله رتبها. ووصلنا لابو. شلون عبرت ما ادري، لو مراويكم الازدحام يقولون ما تعبر، لو تموت ما تعبر على الازدحام اللي شفته. هسه اريد اشوف الشحن ايش قد. والله 30، 36. زين زين، اوصل اوصل ان شاء الله اوصل. وصلت والحمد لله وشكر. زين، انا حسبتها يعني كان باقي لي تقريبا 36%، والحمد لله وصلت. لهنا انا يخلص الفيديو، انتظرونا على فيديو جديد، اشوفكم بخير، سلام.